فيها سلمت هذا لك ما جاهم كان كان ابو سالم ترى لا تهينه. هذا ناصر الغامدي جعل عمره يطول يقولون توه جاي القناه وسوينا فيه ترحيبيه. يستاهل يستاهل. ليش منو يستاهل؟ يقول يا مرحبا واعداد ما هل همال بالغامدي ناصر عريب المجاني. سلام سلام تالا اسفار يا طيبه الفال ارحب ترحيب السعد يا الحصاني قناتك ترحب على كل موال وجيتك عيد مثل عيد رمضان. الله يستاهل لسانك ابو يستاهل والله. لا عاد هو كاتب التغريده تحت عاد الهواء عاد الهواء عاد عاد الهواء عاد يا الربع هذا الرجال هذا منتقد ما ندري هو منشئ هو شاعر انا لاعب جامع لا اقول كوكتيل لا ما نقول كوكتيل لكن شاعر منشئ سوالف كل شيء عنده زين. اسمع انا قد عديت قصيده الناكه يعني شوي فكاهيه بين الشيعر بن فهد يصيد بالماء العكر هذا ايه عندك الله يرفع قدرك وياك سلام الله يرفع قدرك يقول نقدرك